مسؤول المناهج بوزارة التربية من يطبع منهج ويكتب في مناهج التربية عمر عليه السلام، في حين حتى السنة ما قايلين عليه السلام. بس هذا لا تسميه لوقي، لا تسميه انبطاحي، لا تسميه متزلف، لا تسميه ما ادري شو تسميه. هسه السنة يقولون عمي احنا ما نقول عليه السلام، انت منين جبت لنا عليه السلام؟ لا، مجاملة للأخوة. طيب للأخوة، طيب إذا قلت عليه السلام يعني فاطمة غلط، مو مختلفة وهو فاطمة، لو هو غلط لو فاطمة غلط، واقع حالي ولا؟ يعني يصير نرجع للمربع الأول، سيدنا علي وسيدنا عمر، سيدنا علي وسيدنا معاوية، سيدنا، مو هذا اللي اجى اللي قال واحد يبكي، قال له يم قبر يمه، قال له ايش بيك تبكي؟ قال له ابكي لسيدنا عمرو بن الحمق الخزاعي، حجر بن عدي الكندي عفوا. قال له ليش؟ رضوان الله عليه. قال له قتله سيدنا معاوية رضوان الله عليه. ليش؟ قال له لأنه يحب سيدنا علي رضوان الله عليه. شنو هالحكي؟ زين هذا كله تعبر يعني نفس الشيء كالبرق الخاطف، مو هسه بينت عندك الفسحة شوي من التفكير أن أكو اختلاف حسب المواقف، وقفوهم إنهم مسؤولون.